السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد طوخي وتاني حلقات المبادرة الخاصة بشرح الأوتو سي. كنا بدأنا أول محاضرة واتكلمنا عن القاف، وشكرا لكل الناس طبعا اللي سمعت المحاضرة، وشكرا لرأيكم اللي جدا بسطني. وإن شاء الله أكون دايما على عند حسن ظنكم بيا، وإن المحاضرات تكون فعلا مفيدة أو مميزة فعلا، حاجة ما سمعتهاش قبل كده، وإن شاء الله تفيدكم وأنتوا بمذاكرتكم، واللي انتوا تبداوا تجمعوا المعلومات وتبداوا تقروا اكتر، هتلاقوا الموضوع انتوا هتبقوا شاطرين لوحدكم تمام. فنبدا نكمل. احنا وقفنا المره اللي فاتت واتكلمنا اكتر عن الالجوريزم او الجزء الخاص، ازاي اللي احنا امتى نبعت للعيان ده للدكتور او ريفير، وامتى نعالج، وقسمنا بالذات التقسيمه المهمه اللي احنا هنقسمها دراي كاف والبرودكتيف كاف اللي هي الكاف ويز سبيوتم، وامتى او النقط معينه اللي امتى نبعت فيها للدكتور العيان للدكتور. طيب النقط اللي احنا هنتريد بقى خلاص احنا هنقسمها، ما انا اما اعالج كحه دراي يا اما اعالج كحه برودكتيف. تمام. طيب الكحه اللي انا هعالجها بدراي انا محتاج حاجه تهدي الكحه، محتاج حاجه تخلي الكحه الريفلكس بتاع الكحه يقل، عشان ده بيضايق المريض، او ان الكحه الناشفه دي دايما بتضايق المريض جدا، فانا محتاج حاجه بنسميها الكاف سبريسنت، او اللي هو مهدئ الكحه، او الانتي تاسيف اللي هو الحاجات مضادات الكحه. وفي البرودكتيف ده بنتكلم بقى في الحاجات اللي هي هتساعدني في اللي انا يا اما اكسبكترانت اتخلص من السبيوتم او من البلغم او الميوكوليتيك الحاجات اللي هي بتدوب البلغم. خلاص تمام. فدي الملي الحاجات الاساسيه اللي هنتكلم عنها. طيب فنيجي بتاع القف اللي احنا هنبدا نتعامل معاه. طيب الف ب مبدئيا كده قبل ما ندخل بقى في الموضوع، لما جم احنا بنتكلم ايفيدنس بيزد يعني ايه؟ علم مبني على دليل علمي سليم. لما الكحه دي طبعا حاجه قديمه، وحاجه كانت لسه فكره الكلينيكال ترايل دي مش موجوده، وكانت الناس بتعالج زمان بقى بالمورفين والمخدرات، اللي هي فكره المورفين ده من الحاجات المشهوره جدا انها تعالج الايه، الكحه او تهدي الكحه. فما كانش فيه فكره بقى اللي احنا نثبت ان الدواء ده فعال، الدواء ده امن مش امن، كانت الكلينيكال ترايل لسه مش موجوده. ولحد وقتنا هذا حتى ما اتعملش كلينيكال ترايل كبيره ان هي تقول الافيكاسي بتاعت الدواء ده كويسه عن الدواء ده، او ان الدواء ده السيفتي بتاعته كويسه عن الدواء ده. فبقى الموضوع واقعي اكتر من انه بقى فيه ايفيدنس بيزد. فاتعمل حتى سيستماتيك ريفيو، هم عملوا كده ريفيو على كل الترايلز القليله حتى او ايا كان اللي موجوده، ما طلعوش في الاخر كونكلوجن، طلعوا كونكلوجن في الاخر ان ما فيش ايفيدنس جود ايفيدنس فور اور اجينست، ما فيش ايفيدنس بياكد الافكتفنس او الفاعليه بتاعه الدواء الاو تو سي اللي بتطلع في علاج الكف، او ان ما فيش ما يثبت برضو ان هي ضدها. في الاخر بتلاقي عيان بياخد الدواء منك يقول لك ده جاب نتيجه زي الفل، تلاقي عيان تاني خد نفس الدواء يقول لك يا دكتور انا خدت الدواء ده ما جابش تاثير، تلاقي عيان يحصل له مشكله من الدواء ده، تلاقي عيان ما حصلوش مشكله من الدواء ده. ليه؟ لان احنا فعلا مش ماسكين دليل قوي يقول لنا ان الادويه دي فعاله او ان الادويه دي فيها مشكله. خلاص تمام. بس بدا بقى ايه، ان نستخدم بقى الميكانيزم اوف اكشن بتاع الادويه دي ان فعلا هي في علاج الكحه. فده الف ب كده مبدئيا، واحنا بندردش في موضوع الكحه، فما حدش يجي يقول لك الدواء ده يا دكتور فعال. حد بيقول لك كده قول له هات لي بقى الكلينيكال ترايل اللي بتقول الكلام ده، او الايفيدنس اللي بيثبت الدواء ده فعلا فعال او شغال كويس ولا لا. بس احنا بنتعامل ازاي بقى؟ ايه سيمتوماتيك، احنا بنعالج السيمتوم. عندي كحه ناشفه هعالجها بمضادات الكحه، عندي كحه بسبيوتم هعالجها بالحاجات الخاصه زي الاكسبكتورانت او الميوكوليتيك، وهنتكلم فيها الموضوع ده. فما حدش يضحك علينا ويقول لنا ان لا، ان في دليل او حاجه لثبات الفعاليه بتاعت الدواء ده او السيفتي بتاعت الايه، بتاعه الادويه دي. فده الف ب كده ايه مقدمه، واحنا ماشيين كده في المحاضره مع بعض. خلاص تمام. طيب دي بالنسبه لادويه الكح. طيب احنا هنتكلم اول حاجه تهمني بقى، اول محاضره دلوقتي او المحاضره النهارده دي عن الدراي كف. انا عايز اعالج الدراي كف، يبقى انا محتاج كف سبريسنت. اساس علاج الكحه او اساس علاج اي حاجه ان احنا نعرف السبب. انا لما اجي اتعامل مع الكحه لو عرفت السبب هعالج السبب. لو عرفت ان السبب ده حاجه بوست نزل دريب هنتكلم في حته ثانيه ده لوحدها. عرفت ان السبب ده الدواء اللي زي ما قلنا بياخده مثلا زي الكابتوبريل او اللي هي مجموعه الاس انهبيتور، فانا ارجعه لدكتور الضغط. فانا لو عرفت السبب بعالج. طب انا
خلاص وصلت لمرحله ان انا عايز اطلع له اوتو سي لدواء، فابدا اختار بقى، فانا بعالج سيمتومز. انا عندي دواء عندي كحه ناشفه، هعالج لك الكحه الناشفه، ان انا اخفف لك الكحه الناشفه. عايز اعالج لك الكحه اللي مع البرودكت، فهعالج لك البرودكت. بس في الاخر لو الموضوع استمر او الموضوع ما فيهوش تحسن، برضو لازم اعرف السبب، عشان هو زي ما بنقول في قاعده كده عامه انا بحبها وماشي بيها دايما، اللي هو اذا عرف السبب ايه بطل العجب. خلاص تمام. طيب هنيجي نتكلم بقى عن الايه، اول حاجه الكاف سبريسنت او الانتي تاسيف. او اللي هو الخاص بالريفلكس بتاع الكف. انا بيجي حاجه بتاليرت او ستيمولانت بيشتغل على اللنج، يبدا يبعت رساله للمخ. فانا يا اما اقدر اشتغل سنترال، يعني اوقف الكف سنتر اللي في البرين ان هو يعمل الكف، انا كده هوقف الكحه او هدي او اسبريس الكف، او ان اشتغل بريفرال على اللنج. احنا معظم الادويه اللي هنتكلم عنها سنترال لان البريفرال قليل جدا، فالادويه معظمها بيشتغل سنترال. طيب جينا نقسم السنترال بعد كده في الاوبيويد، او اللي هي اللي جاي من ظاهره الاوبيويد دي، الماده اللي هي بنسميها الناركوتكس او المخدرات. الاوبيويد دي بتستخدم في علاج حاجات كتيره، اشهرها طبعا ان هي اساس اللي هي مسكنات بالذات في مرضى الاورام. بس الاوبيويد لقوا ان ليها تاثير، بداوا بالمورفين، وبعد كده بداوا اخترعوا الكودايين، وبعد الكودايين بداوا يشوفوا حاجات بقى ايه ما تسببش الادمان. وفي جزء نون اوبيويد، وفي جزء بيشتغل سنتر على الكاف سنتر، بس هو تركيبته الاساسيه مش ان هو اوبيويد. خلاص تمام. طيب اول حاجه هنتكلم عنها الاوبيويد. زي ما اتفقنا هي بدات بالمورفين، بس المورفين لو الادكشن بتاعه عالي، الادمان والتعود على المورفين ده عالي جدا، فبداوا يخترعوا الكودايين. الكودايين لسه موجود، لسه موجود حد بس قليل جدا، وانك تلاقي كودايين موجود في السوق هو موجود، بس يعني ممكن تلاقي قليل بس موجود وبيستخدم برضه بنفس الفكره. بس طبعا الادكشن برضه فيه ان الناس عشان مش اي حد يدخل، طبعا احنا عارفين الناس اللي هو بتدخل الصيدليات انا عايز دواء الكحه الفلانيه دي، عشان هو مش بياخدها عشان الكحه، لا هو بياخدها عشان استخدام اللي هي حاجه اوبيويد، يعني فان هو زي الادمان يعني وكده، وان هو بيسبب حاجات ايه تاثيرات نفسيه، هو هيبقى المدمن ده حبيبها يعني. خلاص بعد كده في الاخف شويه اللي هو الفولكيدين، الماده الفعاله الثانيه، وهنشوف في الصور اهو زي الدواء اللي على الشمال ده اللي هو الريسبيبكت، ده موجود في الماركت. في الماده الفعاله اللي هي الفولكيدين، دي من الحاجات اللي هي الاوبيويد اللي بتشتغل سنترال على الكف. طيب فهنا بعد كده بقى جم بعد كده الماده الاشهر اللي هي الديكستروميثورفان، ودي اشهر المواد اللي بتشتغل سنترال واوبيويد على الكف سنتر يعني. ودي موجوده بقى في ادويه كتيره، كومباينيشن مع ادويه كتيره، او موجوده لوحدها زي في الكوديفان. دي ماده هتلاقي الدواء ده موجود في ماده بس الديكستروميثورفان لوحدها. ميزته طبعا ده حاجه سنترال، اقل في الادكشن، يعني ما نسبه الادمان فيه او ان هو توصل لموضوع السي ان اس مش عاليه زي طبعا المورفين والكودايين والحاجات دي. وبيوصل للسي ان اس او بيعمل مانيفستيشنز او يبدا يعمل اعراض الهلوسه والسي ان اس في الدوزز العاليه، الدوزز الكبيره جدا. واقدر استخدمه في البريجنسي، انا اقدر استخدمه في البريجنسي والاطفال. ما فيش لحد الان الاف دي اي دايما بتحذر ان الحاجات منتجات الكحه كلها ومنتجات البرد في الاطفال اللي اقل من 6 سنين يفضل ما نستخدمهاش. والايفيدنس حتى في الجمعيه الامريكان اكاديمي اوف بيدياتريك والاف دي اي بيحذروا من استخدام الادويه دي في الاقل من 6 سنين. بس احنا ممكن لو دخلنا هنلاقي ان الديكستروميثورفان ممكن يستخدم في الاطفال، يعني ممكن يستخدم في الاطفال اللي هم من سن 3 4 5 6 سنين، من فوق السنتين يعني. نقدر نستخدمه بجرعات اقل، يعني بجرعات مثلا قليله بتوصل مثلا، يعني جرعه الكبار ممكن توصل لحد 120 مللي جرام، في الاطفال لا بتبقى قليله، حوالي في اليوم كله 30 مللي جرام، او هي 5 مللي او 5 مللي جرام يعني 3 4 مرات في اليوم. خلاص تمام. اخر دواء او النوسكابين ده موجود اللي هو في الشراب التوسكابين اللي هو اخر واحد كده على ايدنا اليمين، ده برضو من الادويه اللي بتشتغل سنترال، اللي ليها برضو نفس الفكره بس اقل برضو ادكشن زي الايه الديكستروميثورفان. بس في المجموعه دي كلها اللي موجود واللي دايما مشهور جدا هي المجموعه الادويه اللي فيها ديكستروميثورفان. هنلاقي الديكستروميثورفان زي ما اتفقنا موجود في حاجات كومباينيشن كتيره، وهنلاقي موجود لوحده زي في الدواء اللي انا قلته. طيب
نيجي نخش بعد كده بقى في بعض الادويه بقى اللي مش بتشتغل اوبيويد، هي سنترال، هي بتشتغل على الكاف سنتر بس هي ما عندهاش ميزه الاوبيويد خلاص، او اللي هي مش خصائص الاوبيويد اللي احنا اتكلمنا فيها وان هي فيها في الادكشن او حتى ليس ادكشن زي الديكستروميثورفان، لا هي ادويه سنترال بس مش اوبيويد. من اشهر الامثله الدايفينوهيدرامين، ده انتي هيستامين فيرست جينيريشن، او الاوكسو ميمازين. اوكسوميمازين دي ادويه، الاثنين دولت ادويه. اشهر حاجه التوبلكسيل، عارفين الدواء ده في ماده الاوكسوميمازين، خلاص تمام. الدواء ده من ادويه الفيرست جينيريشن انتي هيستامين. هم بيستخدموها ليه؟ ولقوا ان هي ليها تاثير في الكحه الدراي او في الدراي كف عشان السيداتيف افكت. عارفين احنا في الانتي هيستامين مضادات الحساسيه الفيرست جينيريشن اللي هي زي الادويه اللي قدامنا دي ليها دور بتنيم، يعني هي ليها سيداتيف افكت، فتلاقي المريض بيبدا يحس ان هو ارتاح او هينام، فالكحه تبدا تهدى. فلاقوا تاثير كويس جدا ان هي للدراي كف مع ده. فهتلاقي في كومباينيشن بقى دايما بين الديكستروميثورفان مثلا مع دايفينوهيدرامين في ادويه، هتلاقوا انتوا تدوروا كده. طيب انا هعمل ايه عشان استفيد؟ انا واقف في الصيدليه معايا ابلكيشن دراج اي، افتحه، نزلوا الابلكيشن ده، مهم جدا في الصيدليه اللي انا اعرف منه الادويه التجاريه اللي موجوده في مصر، واقدر ابحث فيه بالماده الفعاله. لو انا دخلت اخترت اللي انا اختار ابحث بالجينيريك نيم الماده الفعاله وكتبت الاوكسو ميمازين، هتعرفوا الادويه اللي فيه الماده الفعاله زي ما انا جبت التوبلكسيل، هتعرفوا الادويه اللي فيها الديكستروميثورفان، هتعرفوا الادويه اللي فيها الدايفينوهيدرامين. فهتلاقوا كل الامثله. ممكن تبقى انت عندك الادويه دي في الصيدليه، ممكن مش عندك، بس انت خدت فكره. بدل ما احنا كنا بنذاكر غلط او نيجي في الصيدليه اكتب بقى كل الادويه واشوف كل الادويه دي بتشتغل ازاي، مع انك ممكن تلاقي 5 6 ادويه عندك هو نفس الوظيفه ونفس حتى المواد الفعاله. فاحنا نعرف الماده الفعاله بتشتغل ازاي ونربطها بقى بالاسامي التجاريه اللي عندنا في الصيدليه. فدي من الانتي هيستامينيك اللي بتستخدم في الحالات. طبعا يعني ما تستخدمش في الاطفال، وما بنستخدمهاش دايما في الاطفال اللي اقل من 6 سنين من تحذير الايه، من الاف دي اي زي ما اتفقنا. خلاص تمام. نكمل. معانا دواء بقى من الادويه بقى اللي فعلا بتستخدم في الاطفال عادي، البيوتاميريت. بيشتغل سنترال عادي على الكف، اللي هو اشهر مثال او الدواء التجاري اللي موجود في السوق اسمه كاف كات. تركيز الدواء فيه 7.5 مللي جرام في ال 5 مللي. اقدر اديه للكبار بجرعه كبيره 15 مللي 4 مرات، واقدر اديه للاطفال بجرعه 5 مللي 3 مرات في اليوم. دي من الادويه اللي بتشتغل على جزء البريفرال، على جزء سوري السنترال ريسبتور او سنترال ريسبتور الموجوده في الكاف سنتر. بس خلاص فصلنا حته الابيويد دي برده من الادويه اللي بنستخدمها موجوده معانا، واقدر استخدمها في الاطفال. يعني ناخد كده علامه كده على جنب، ادي دواء هو نقدر نستخدمه في الاطفال برده موجود. يعني في بقى بعد كده شويه ادويه، الكلوبيراستين والدروبروبيزين والليفودروبروبيزين. خلاص تمام. شويه كده كلمات صعبه بس هنتعود عليها. انا حاطط لكم الصور بتاعت الحاجات التجاريه اللي في السوق. يعني الكلوبيراستين اهو اللي هو النورسين، دواء مشهور جدا، نفس الفكره، بيستخدم في الادلت بس مش محطوط له جرعات في الاطفال. هنلاقي اللي محطوط له بقى جرعات في الاطفال، يعني الدروبروبازين ده مش محطوط، لا هو ليه اقراص، هو اقراص موجوده، مش عارف حتى دلوقتي ممكن ما تلاقيهاش متوفره في السوق. الليفودروبروبازين لا ده موجود وليه جرعات، اللي هو الدواء اللي هو اسمه توس ستوب ده معروف جدا في الماركت. هتلاقي الماده الفعاله هو الليفودروبروبازين 30 مللي جرام بال 5 مللي. اقدر اديه في الكبار بالجرعه مثلا 30 مللي جرام 4 مرات في اليوم اللي هي ال 5 مللي، او 10 مللي 4 مرات في اليوم. واقدر اديه في الاطفال. لو جينا بصينا على جرعات الاطفال هيقول لك احسبها 1 مللي جرام بر كي جي، يعني 1 مللي جرام لكل كيلو جرام لوزن الطفل. هفترض معاكم ان وزن الطفل 20 كيلو، يبقى انا الجرعه بتاعتي 20 مللي جرام، انا عندي 30 مللي جرام موجودين في 5 مللي. اعمل بقى ايه اللي بنسميها الكروس مالتيبيكيشن كده، واضرب 20 في 5 اقسمها على 30، هعرف الطفل ياخد قد ايه او كام مللي من الازازه الشرب. وانا شرحت محاضره دوز كالكوليشن لوحدها طبعا على القناه، نقدر نسمعها وازاي نعرف نحسب الايه الجرعات. بس دي من الادويه المعروفه جدا واللي اقدر برضه استخدمها. نركز احنا قلنا كذا ايه دواء في حته الاطفال، بس حته البريجننسي عدى علينا بس حته دواء في الدراي كف الديكستروميثورفان، وهيعدي علينا بعد شويه حاجات ثانيه. خلاص تمام. طيب دي السلايد دي. نبص على بعد كده في ادويه زي الاوكسالادين اللي هو الباكسيلادين، في البنتوكسيفرين زي حاجه اسمها الكابيلا سيرب، دي من الادويه اللي موجوده. في دواء ثالث اسمه البينوبريبرين زي البيكتبرو، دي من الادويه برضو اللي بتشتغل على السنترال ريسبتور او على السنترال كف، من الادويه برضو، وكلها للكبار، مفيش منها هنلاقي جرعات للايه للاطفال. طيب عشان كده دايما بقول لكم ايه، قلت لكم في الاول ايفيدنس قليل، الايفيدنس بتاع الادويه واستخدامها في الاطفال حاجه قليله جدا، بالذات الادويه دي
فهنلاقي احنا بنتعامل يا اما بالريفرنس بتاعنا لو مش موجود بقى في الريفرنس المصادر القويه زي ليكسيكوم وزي جيم براندكس زي الحاجات دي، فاقدر اشوف البامفلت بتاعت الدواء هل مكتوب فيه جرعات في الاطفال ولا لا، وابدا بقى انا اذاكر واجمع المعلومات. بس انا بقول لكم فعلا انا عارفه واللي انا شفته في الادويه دي يعني. نيجي بعد كده من اشهر بقى الادويه اللي هي بقى ليها استخدام في الكبار والاطفال، البيبا زيتيت او البيبا زيتيت اللي هو السيليكون، منه قراص ومنه دروبس ومنه سابوزيتر. وحطيت لكم جدول اهو نشوف في الجرعات. الاطفال اللي هم من سنتين لحد سنتين، اللي هم اصغر من سنتين يعني، اقدر استخدم الدروبس وكام نقطه في اليوم 3 مرات يوميا، 4 نقط 3 مرات يوميا. بعد كده ممكن اقدر استخدم السابوزيتر او النقط. بعد كده في الكبار تبدا الاقراص وهكذا. فنلاقي الجرعات حاططها لكم في الجدول، ودي من اشهر الادويه اللي بتشتغل على الكاف سنتر برضه. تمام خلاص، دي الفكره كلها بتاعه الادويه. نيجي بعد كده بقى في اخر حاجه، واللي احنا مثلا نفضل بقى استخدامه ده طبعا في الاطفال، ويفضل استخدامه في البريجننسي، الحاجات اللي هي زي العسل. يعني اقدر ادي المريض عسل، ما عدا طبعا الاطفال اقل من سنه. طبعا انتوا شاطرين وهتكتبوا لي في التعليقات ليه، يعني احنا ليه بنتجنب العسل، او اللي احنا الطفل اللي هو لسه اقل من سنه ان هو ياخد العسل. ده سؤال الحلقه زي ما بيقولوا يعني. تمام. الاول اللي احنا نستخدم بقى تدليك للتشيست عن طريق اللي هو الفابوراب ده او الشيست راب. نعمل شيست راب يعني تدليك للشيست. بنيجي عند الشيست كده ونبدا ندلك المنطقه دي بالمعروف اللي هو اسمه ابو فاس، اللي هو ده المنتج اللي هو اسمه الفابوراب ده حاجه زي كده اللي هو بنسميه ابو فاس. ده يدي احساس يعني زي مرطب كده، او يبدا يخفف الاحساس اللي على الايه، على البريفرال. عشان ده الجزء السلايد دي بتكلم فيه عن الايه، عن البريفرال. احنا خلاص خلصنا السنترال، اللي فات ده كله كان سنترال اوبيويد ونون اوبيويد. السلايد دي بس البريفرال بقى، الحاجه اللي هي ايه مش هتشتغل على البرين اصلا، هي مالهاش علاقه بالبرين. هتشتغل فين؟ هتشتغل على الريسبتورز اللي موجوده في الريسبيراتوري تراكت، على اللي هو في اللنج بقى وفي حته البرونكاي، يبدا يخفف الجزء ده. ملوش دعوه بالايه، بالبرين خالص. يا اما هنتكلم عن تاني حاجه اللي هو العسل، قلنا بنستخدمه في كل الحالات من اول اطفال وكبار وحوامل وكل الناس دي كلها، ما عدا الاطفال اقل من سنه، وقلنا ده سؤال الحلقه. او ان انا اعمل بقى بابوفاس كده او الفابوراب، ده تدليك بيبدا يخفف الايه، الحده بتاعه الدراي كاف، فيبدا يعالجها. خلاص تمام. اخر دواء معانا اللي هو البنزو ناتيت. ده مش موجود قوي بس انا حاطه من الادويه فعلا اللي بتشتغل بريفرال. موجود هو البنزوناتيد ده مشتق من فكره الايه، الادويه الانستيزيا، او مجموعه من بنسميها مجموعه الادويه اللي هي ليها تاثير مخدر. فهو الدواء ده لما بيتاخد كان بيدي احساس كده، بيسكن او بيوقف احساس الدراي كاف من اللنج. بريفر بيشتغل بريفر. بس الدواء ده يعني مش موجود خالص تقريبا في الماركت، او لو موجود في كومباينيشن مع حاجات ايه تانية، في دواء تقريبا اسمه برونكو فري حاجه زي كده يعني، بس مش بيستخدم نادرا، وهو دايما للادلت بس، ما فيش منه للايه، للاطفال والبريجننسي حتى كاتيجوري سي. خلاص تمام. لكن اللي سهل بقى استخدامه فعلا، اللي احنا نعمل اللي هو التدليك او الشيست راب ده، او اللي احنا باللي هو بابوفاس، او اللي احنا ندي عسل. فالعسل مفيد جدا في حته الايه، الدراي كاف. خلاص تمام. يبقى احنا كده لو رجعنا الدراي كاف، انا ازاي اوقف الدراي كاف؟ باللي انا بعمل حاجه اسمها كاف سبريسنت، اوقف او اسبريس الكاف بالادويه اللي اما تشتغل سنترال على الكاف سنتر او تشتغل بريفرال. ادويه السنترال اللي فاتت قسمناها اوبيويد ونون اوبيويد والامثله كتيره. وانا طالب من حضراتكم بقى، وقلنا البريفرال اخر حاجه اهي، طالب بقى اللي احنا نجمع المعلومات دي الادويه. نبدا نجيب كده بقى كراسه ونشوف الادويه دي موجوده ايه في السوق، عامله ايه الادويه، او انت في الصيدليه فعلا تشوف الادويه اللي عندك، راجع الجرعات، شوف استخدامه فعلا في الاطفال موجود وجرعاته عامله ازاي زي ما انا قلت كده في الادويه، ويمكن انا غلطان. فنبدا نذاكر ونبدا نجمع المعلومات. محاضره كده خفيفه جميله خلصت فيها مجموعه الايه، الادويه اللي بتستخدم في الدراي كاف. المحاضره الجايه ان شاء الله بقى نكمل بقى الحاجات اللي هي بتستخدم في البرودكتيف، اللي هي الاكسبكتورانت والميوكوليتيك. يا رب محاضره النهارده كانت جميله كده ولذيذه ومفيده طبعا ان شاء الله. اشوفكم بقى على خير المحاضره الجايه باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.